بقناش عارفين نحلف برحمة مين، رشيد ولا المكسيكي؟ المكسيكي. الله يرحمه. المكسيكي. ما رشيد برضه مات. بقول لك المكسيكي يا عم الله يرحم الجوز. طب ازاي؟ البحر بعت لكم دليفري. شوف انا كان قلبي حاسس، يقولوا مات اقول لهم حي، يقولوا راح اقول لهم جاي. وحياة امك ورحمة المكسيكي. ست اتأخرت قوي يا ماكس. اتأخرت ولا انتوا اللي خلعتوا بدري يا شيء الشقايق؟ احنا قلبنا عليك البحر 3 ايام صبح وليل، وفي اليوم الرابع صلينا عليك صلاة الغيب ورجعنا. هو فين نصيبي؟ لا، ما احنا طلعناهم رحمة ونور على روحك. انا من ساعة ما مت وانتوا اتغيرتوا خالص. بس للأحسن صح؟